السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم كما العادة أيوب الراضي. دونك aujourd'hui إن شاء الله غادي نشوفوا الشابيتر الأولى ديال السيمستر الثانية ديال دوزيام اسي الثانية إعدادي. دونك هاد لا دوزيام سيمستر دونك غادي ندرسوا فيها لا بيولوجي. دونك الدورة الأولى كنا قرينا فيها لا جيولوجي، دابا نقراو لا بيولوجي. لا بيولوجي تو سامبلومون باش انكم تاخذوا عليها اون ايدي سي هي واحد ليتود. لا بيولوجي هي ليتود اللي كندرسوا فيها لي زيتر فيفون، داكوغ، كندرسوا فيها لي زيتر فيفون، الفونكسيونمون ديالهم، لاناتومي ديالهم اكسيتيرا، داكوغ. دونك هاد دوزيام سيمستر غادي نتكلموا على واحد لو كور او بيان واحد الفونكسيون اللي ما كناش درسناها في الاولى اعدادي. في الاولى اعدادي الا بقيتو عاقلين راه كنا درسنا جوج ديال لي فونكسيون فيتال. لا بروميير فونكسيون اللي كنا درسنا هي لا ريسبيراسيون، كنا شفناها في الاولى اعدادي. لا دوزيام فونكسيون كنا شفنا لاليمونطاسيون، داكوغ، شفنا لاليمونطاسيون، شفنا لي ريجيم اليمونتير اومنيفور كارنيفور اي هيربيفور. دونك هاد العام حنا غادي نقراو لا تروازيام فونكسيون سي لا ريبرودكسيون. غادي نشوفوا لا ريبرودكسيون عند لي زانيمو، دونك هادي الشابيتر الاولى ديالنا لا ريبرودكسيون شي les animaux. On va découvrir par la suite la reproduction chez les plantes, d'accord, et la reproduction chez l'être humain, d'accord. Donc, et enfin, on va découvrir la partie de l'hérédité. Donc, on va découvrir le contexte اللي هو كنتكلموا على الوراثة، d'accord. Donc, la reproduction chez les animaux. Donc, في هذا الشابيتر هذه ولا في هذا الشابيتر ولا الشابيتر اللي جايه بار لا سويت، دونك ديما كنتكلموا على لا ريبرودكسيون سيكسويل. دونك لا ريبرودكسيون سيكسويل سي كوا لا ريبرودكسيون سيكسويل؟ دونك هاد لا ريبرودكسيون سيكسويل هي واحد لو مود دو ريبرودكسيون كي في انترفينير لي دو غاميت مال اي فيميل، داكوغ. حيت ا لوبوزي ديال هاد لا ريبرودكسيون سيكسويل عندنا لا ريبرودكسيون asexuée, d'accord. Ça veut dire la reproduction sexuée بالعربية هي يعني التوالد الجنسي. asexué ça veut dire التوالد غير جنسي. التوالد الجنسي هو واحد التوالد اللي كيطلب لينا التدخل ديال الامشاج، لينا التدخل ديال الذكر وانثى. ça veut dire quoi؟ ça veut dire هاد الذكر كيعطينا الامشاج الذكريه والانثى كتعطينا امشاج انثويه، داكوغ، لي غاميت مال اي لي غاميت فيميل. دونك في لا بارتي الاولى ديال هاد الشابيتر هادي غادي نتكلموا على لي كومبورتمون سيكسويل. شنو هما لي كومبورتمون سيكسويل؟ يعني غادي نتكلموا على السلوكيات اللي كتكون قبل ما تيكون واحد لاكوبلومون، قبل ما تيكون واحد التزاوج عند لي زانيمو. نقولوا كالكو كومبورتمون سيكسويل باش هكا غادي نتعرفوا على السلوكيات اللي كيديروهم بعض الحيوانات قبل هذا التزاوج. نشوفوا لي كومبورتمون سيكسويل، داكوغ. هاد لي كومبورتمون سيكسويل اول كومبورتمون اللي نقدروا نشيروا ليه هو لو parade nuptial. شنو هو le parade nuptial? Tout simplement هو واحد le comportement adopté par quoi? Par un animal en vue d'attirer un partenaire sexuel. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ان هاد le parade nuptial هو واحد الاستعراضات كيديروهم certains animaux. Par exemple حنا كنتكلموا نقدروا نديروهم اللي يديروهم لي فولاي، داكوغ. نقدروا يديروهم حتى لي بواسون، داكوغ. يقدروا يديروهم لي فولاي، يقدروا يديروهم حتى لي بواسون. دونك هذا لو بروميير كومبورتمون، داكوغ. لو دوزيام كومبورتمون غادي نقدروا نقولوا لي كري، داكوغ، يعني واحد الاصوات اصوات اللي كيطلقوهم بعض الحيوانات. باغ اكزومبل ملي كنتكلموا على الكوك يعني ملي كنتكلموا على الديك خرج واحد الصوت، واحد الصوت اللي سبيسيال. هذا دليل على انه في واحد المرحله ديال لاكوبلوم، داكوغ. ثالث حاجه نقدروا نتكلموا على لو بورسوي. ملي كنقولوا لو بورسوي سي تو سامبلومون هو المطارده، داكوغ. بالعربيه كنقصدوا بها المطارده، يعني ان الحيوان كيدير لو بورسوي سا في دير كيدير المطارده ديال الذكر، كيدير المطارده ديال الانثى، داكوغ. اي نقدروا نتكلموا على لا سيكريسيون ديالاش ou bien l'excrétion des substances à odeur, d'accord. Excrétion des substances à odeur,
d'accord, des substances à odeur. Ça veut dire quoi? Ça veut dire كاين بعض الحيوانات par exemple l'antilla الانثى شنو كدير؟ كتفرز واحد لا سبستانس، واحد الماده فيها واحد الرائحه كتاتيري الذكر اللي عندها باش هاد الذكر كيجي انه كيدير معها لا كوبلور. داكور، دونك هذه هي لا بارتي الاولى ديال هاد لا ريبرودكسيون شي لي زانيمو. داكور، يعني قبل ما كتكون واحد لا ريبرودكسيون كتكون مسبوقه بواحد لو كومبورتمون سيكسويل، يعني واحد السلوكيات كيديروها بعض الحيوانات باش هكا كياتيريو بعضهم لبعض باش كيكون واحد لاكوبلومون باش كتكون واحد لا ريبرودكسيون. داكور، دونك ندوزو دابا لا دوزيام بارتي. لا دوزيام بارتي غنشوفو فيها لو رول ديال لي زورغان مال اي فيميل دون لا برودكسيون ديال لا برودكسيون ديال لي غاميت مال اي فيميل. داكور، لو رول دور ديال لو rôle des organes reproducteurs. Des organes reproducteurs dans la production. Dans la production des gamètes. D'accord? Dans la production des gamètes. Donc, je nous donne les organes reproducteurs. Les organes reproducteurs, بالعربية بحال كنقولوا هما الأعضاء التوالدية أو متفقين؟ أو الأعضاء تنقولوا أعضاء تناسلية. داكوغ، دونك العضو هاد الأعضاء هادو شنو الدور ديالهم في هاد لا فابريكاسيون ديال لي غاميت كنقصدو بهم الأمشاج. دونك خاصكم تفرقوا ما بين لي غاميت وما بين لي زورغان ريبرودكتور. داكوغ، باغ اكزومبل دونك ندوزو باش نشرحوا لا بارتي الأولى ديال هاد الدور ديال الأعضاء في إنتاج الأمشاج سواء ذكرية سواء أنثوية. مثلا غنمشيو نتكلموا عند الأغصان. مشينا نتكلموا عند الأغصان هو قنفذ البحر. متفقين؟ قنفذ البحر لاحظتوا معايا ملي كنمشيو نشوفوا قنفذ البحر فاش كندير ليه واحد الكوب كنلقاو عنده واحد 5 ديال لي غلوند. داكوغ، شنو سميتهم؟ لي غلوند. هاد لي غلوند باغ اكزومبل نفترضوا ان هاد الأغصان هذا مال يعني ذكر. داكوغ، وعندنا أغصان آخر كيكون فيميل هي عندها 5 ديال لي غلوند. داكوغ، هاد لي غلوند هذا شنو الدور ديالهم؟ عندها لي غلوند بجوجهم عندهم دي غلوند. هاد لي غلوند هادو الدور ديالهم هو الافراز شنو ديال الافراز ديال الامشاج. داكوغ، بالنسبه للذكر دونك بالنسبه للذكر كيعطينا الامشاج اللي سميتهم لي سبرماتوزويد. دونك كيفرزهم في الماء. داكوغ، فلو دو لا مير، يعني كيفرز لنا هاد السبرماتوزويد فين في البحر. علاش كيفرزهم في البحر؟ حيت نورمالمون عند لوغسان عنده واحد الفيكونداسيون، واحد الاخصاب اللي تيكون خارجي. صافي دير الالتقاء ديال الحيوانات المنويه اللي هما لي سبرماتوزويد اللي تفرزوا لنا عن طريق لو مال اي لي زوفول اللي تفرزوا لنا عن طريق لوغسان فيميل. دونك فيميل هذا انثى فيميل. دونك فين كيتلاقاو لنا في الماء وكيديروا لنا الرونكونتر ديالهم في الماء والفيزيون ديال لي نوايو ديالهم في الماء اكسيتيرا. دونك عندهم فيكونداسيون اكسترن ماشي في الجسم. داكوغ، دونك ريست اونزور. دونك غادي دونك هاد لوغسان دونك كنتكلم هنا على لي غلوند. دونك لورغان ريبرودكتور هما لي غلوند والامشاج شنو هما لي سبرماتوزويد عند الذكر. متفقين؟ اي لو زوفيل عند الانثى. راه دابا نمشيو نشوفوا عند لي ماميفير. داك شنو لا فاش اللي هي البقره الا لاحظتوا معايا لورغان ريبرودكتور ديالها هي لوفير. متفقين؟ هذا هو لورغان ريبرودكتور ديالها، هذا هو العضو اللي كيفرز لنا الامشاج. متفقين؟ هذا هو لورغان ريبرودكتور عند البقره سميتو لوفير. والمشيج اللي كيتفرز لنا او الامشاج اللي كتفرزهم لنا لوفير هي لوفول. متفقين؟ دونك لوفير هي المبيض، لوفيل هي البويضه. مثلا عند الذكر قبيله قلنا عند لافاش، دابا نمشيو عند البوف. داكوغ، الا مشينا دابا عند البوف دونك لورغان ريبرودكتور اللي كيفرز لنا الامشاج شنو هما لي تيستيكول. تيستيكول يعني كنهضروا على الخصيتان. متفقين؟ كنتكلم على الخصيتان. والمشيج اللي كتفرز لنا هما لي سبرماتوزويد. هما لي سبرماتوزويد. داكوغ، هما لي سبرماتوزويد. فوالا،
دونك هما الحيوانات المنوية. داكوغ. دونك بالنسبة للأنثى الفيميل العضو كنقول بأن لورغان غوبرودكتور ديالها هو لوفير، والذكر لورغان غوبرودكتور ديالو هما لي تيستيكول والأمشاج. دونك هنا كنقدر نسمي لكم هادو سون دي زورغان غوبرودكتور. تابقين سون دي زورغان غوبرودكتور، وفي نفس الوقت كاين اللي نسميهم شنو؟ نسميهم دي لي غوناد. لي غوناد سي لا ميم شوز. تابقين. دونك لورغان غوبرودكتور ولا لي غوناد هما لي زورغان اللي كيديروا لنا لا فابريكاسيون او بيان لا برودكسيون ديال لي غاميت. وهادو اللي هنايا عندي لوفول لي سبرماتوزويد هما لي غاميت. لي سبرماتوزويد لي غاميت مال، ولي زوفول لي غاميت فيميل الانثوي. داكوغ. دونك دابا عرفنا شنو هما لي زورغان اللي كيديروا لنا لا فابريكاسيون ديال هاد لي غاميت. متفقين؟ دونك بغض البصر على الجهاز التناسلي الانثوي والذكري، دونك ملي كنجي نتكلم على الجهاز التناسلي باغ اكزومبل الذكري كنقدر نقول انه كيتكون من الفي سي، الكانال ديفيرون اكسيتيرا. عندنا لي تيستيكول وعندنا البينوس هي واحد الكوندكتور. داكوغ. اللي كيفرز لنا لي سبرماتوزويد. ملي كنجي نتكلم على الجهاز التناسلي الانثوي راه كيتكون لنا من لي فولف، فاجان، اوتيروس، اوفير، اوفيدكت. داكوغ. يعني هادشي كامل راه خصكم تشوفوا هاد لاناتومي. كنتكلم على غاميت، كنقول غاميت مال ولا غاميت فيميل، سو سون دي سيلول. داكوغ. سو سون دي سيلول غوبرودكتريس برودوي بار لو مال ولا بار لو فيميل. ملي كنتكلم على لي سبرماتوزويد راه هي واحد سيلول غوبرودكتريس برودوي بار لو مال. ملي كنتكلم على لي زوفول راه des cellules productrices produites par les femelles. D'accord? Ce sont des cellules. يعني ملي كنقول cellule ça veut dire فيها la membrane cytoplasmique، فيها السيتوبلازم وفيها النويم. داكوغ. دونك هادي غير باش نكونوا مفاهمين. مفهوم؟ راه دابا نشوفوا حنا هاد لي زانيمو اللي كنتكلموا عليهم. هاد لي زانيمو اللي كنتكلموا عليهم اما تيقدروا يكونوا عندنا دي زانيمو اوفيبار، اما يقدروا يكونوا عندنا دي زانيمو vivipare. ملي كنقول دي زانيمو اوفيبار سا فو دير بيوضة، حيوانات بيوضة، وهنا حيوانات ولودة. متفقين؟ هنا حيوانات بيوضة، هنا حيوانات ولودة. ملي كنتكلم على الحيوانات البيوضة ولا لي زوفيبار، دونك لما كنقولوا هاد لوفيبار كنقولوها لي زانيمو سو دي دونك دو لانيمال كي سو برودوي بار دي زوف. متفقين؟ L'embryon est rédigé par la suite, l'embryon se développe dans l'œuf. D'accord? باش نكونوا مفاهمين. اما ملي كنتكلم على لي فيفيبار donc se dit d'un animal dont l'œuf se développe complètement. D'accord? Complètement à l'intérieur de l'utérus. Ça veut dire quoi? Ça veut dire حنا ملي كنتكلموا على الحيوانات الولودة ça veut dire ان l'embryon ولا l'œuf راه كدير développement ديالها à l'intérieur ديال l'utérus. l'utérus. صافين. مي ملي كنتكلم على الحيوانات البيوضة ça veut dire ان لومبريون كيدير ديفلوبمون ديالو à l'intérieur ديال لوف. باش متفقين؟ دونك الحيوانات البيوضة والحيوانات الولودة باش نكونوا مفاهمين. راه دابا ندوزو لا بارتي. عقلوا معايا على الحيوان. دونك نقدروا نعطيو اكزومبل ديال الحيوانات البيوضة، يعني كنشوفوا لي فولاي، وهنا نقدروا نتكلموا مثلا عند لي بوفان. داكوغ. نتكلموا عند لي بوفان. فوالا. ملي كنتكلم على الفيكونداسيون، فيكونداسيون اللي هي الاخصاب. متفقين؟ عندنا دو تيب دو فيكونداسيون، عندنا فيكونداسيون انترن وعندنا فيكونداسيون اكسترن. شنو فيكونداسيون انترن ça veut dire داخليه، اخصاب داخلي. هنا اخصاب خارجي. نبداو بهذا الاخصاب الخارجي. هذا من شفناه قبيله، شفناه عند اللغسان. ليكزومبل ديال اللغسان، يعني عند قنفذ البحر. متفقين؟ صافي دير كوا صافي دير ان اللغسان الذكر كيفرز لينا لي سبرماتوزويد في الماء ديال البحر، والانثى حتى هي كتفرز لينا لي زوفول، هذا كيعطينا لي سبرماتوزويد الذكر، والانثى كتعطينا لي زوفول. متفقين؟ كيوقع الغونكونتر في الماء. دونك اخصاب خارجي.
واش متفقين؟ سي سا لا فيكونداسيون اكسترن. مي فاش كنتكلموا على الفيكونداسيون انترن سا فو دير لا ليبيراسيون ديال لي غاميت مال كتم او نيفو ديالاش او نيفو ديال لي فوا جينيتال فيميل. متفقين؟ داكوغ؟ يعني شنو؟ يعني ان الذكر انا كندير العلامه كنقصد بها الذكر، يعني الذكر كيعطينا لي سبيرماتوزويد هنا قبيله دون لو. متفقين؟ هنا لي سبيرماتوزويد راه كيفرزهم لينا الذكر فين؟ او نيفو داخل au niveau de la voie génitale. Voie génitale femelle. شايفين يعني شنو؟ يعني أن داخل الجهاز التناسلي الأنثوي يتم الذكر كيفرز لنا الأمشاج ديالو. دونك الذكر كيفرز لنا السبرماتوزويد داخل ماذا؟ داخل الجهاز التناسلي الأنثوي. Dans les voies donc et surtout dans le voie génitale femelle. D'accord. Donc هنايا كنقولوا بأنه إخصاب داخلي. D'accord. Donc الإخصاب الخارجي ولا الإخصاب الداخلي غادي ندرسوا دابا شنو؟ غادي نشوفوا لي زيتاب ديال هاد الفيكونداسيون في كلتا الحالات. داكوغ. مي parfois كطرحوا دي كيسيون في لي زيكزام تيقول لك est-ce que chez tous les animaux ovipares la fécondation est externe. زعما لا فيكونداسيون ديما كتكون عند ديما فيكونداسيون اكسترن كتكون عند الحيوانات البيضاء. لا دونك هذا سي فري حيوان بيضاء وعنده فيكونداسيون اكسترن، ولكن نشوفوا باغ اكزومبل هاد الفيكونداسيون انترن كنلقاوها عند البوفان، يعني كنلقاوها عند لي ماميفير. ممكن نديروا البوفان كنلقاوها حتى عند الحيوانات البيضاء عاوتاني، ماشي بالضروره الحيوانات البيضاء عندها فيكونداسيون اكسترن. ها مثلا الفولاي فاش نشوفوا الطيور نتكلموا على لي فولاي، الطيور مثلا حتى لا فيكونداسيون عند الطيور كتكون داخليه. متفقين؟ يعني الذكر او الديك يفرز الامشاج ديالو داخل ماذا؟ داخل الفوا جينيتال فيميل عند لابول. داكوغ. دونك حتى لي فولاي هما بيضاء وعندهم فيكونداسيون انتر. داكوغ. الا دابا نشوفوا لي زيتاب نشوفوا لي زيتاب ديالاش لي زيتاب ديال لا فيكونداسيون. لي زيتاب مراحل étape de la fécondation. نشوفوا les étapes de la fécondation. L'étape الاولى ديال الفيكونداسيون سي كو ان لي سبرماتوزويد دونك غادي نكتب وفي نفس الوقت نرسم باش تفهموا لي سبرماتوزويد entoure l'ovule. D'accord? Ça veut dire quoi? ها هي l'ovule، هذا هو المشيج الانثوي سميتو l'ovule، ها النوايو ديالها صافين. كيجيونا لي سبرماتوزويد بزاف وكيديروا لينا على هاد لوفيول. داكوغ. هذه هي المرحله الاولى. نقدروا نقولوا سبرماتوزويد اونتور لوفيول اوسي بيان نقدروا نقولوا الرونكونتر ديال لي دو غاميت، زعما الوقيته اللي تلاقاو فيها لو رونكونتر يعني الالتقاء. المرحله الثانيه شنو هي؟ المرحله الثانيه دونك نقسم هادشي هنا باش يقدنا. المرحله الثانيه سي كو لا بينيتراسيون دان سول غاميت. دونك بينيتراسيون d'un seul gamète. يعني شنو؟ يعني كيدخل غير ماشيش ذكري واحد، يعني سبرماتوزويد واحد اللي كيدير لا بينيتراسيون، يعني كيدخل داخل لوفول. داكوغ. سا فيدير واحد. دونك احنا نرسمو هنا مثلا لوفول ها ديجا نوايو، دونك ها لا بينيتراسيون ديال سبرماتوزويد واحد. داكوغ. سبرماتوزويد واحد اللي كيدير لنا البينيتراسيون دان غاميت مال، بيان سور كنتكلم على الغاميت مال. دونك لا troisième étape شنو هي؟ سي لو رابروشمون ديالاش ديال لي نوايو. متفقين؟ من بعد ما درنا لا بينيتراسيون تيبقى لنا واحد لو رابروشمون ديالاش ديال نوايو، رابروشمون لي دو نوايو. اين نوايو ديالاش؟ ديال لي غاميت فيميل مع ديال غاميت مال. Ça veut dire quoi? ها هي l'ovule، ها النوايو ديال غاميت فيميل، ها النوايو ديال غاميت مال بدات كتقرب عندها. Ça veut dire واحد لو رابروشمون. داكوغ. خلاص صافي انا الذكر عنده نوايو اون روج. داكوغ. Et puis la quatrième étape
شنو هي؟ سي لا فيزيون. لا فيزيون ديال لا فيزيون. لا فيزيون ديال هاد لي نويو. دي نويو. لا فيزيون دي نويو. La fusion du noyau des deux gamètes. Des deux gamètes mâles et gamètes femelles. تفقين هذا كنقصد بهذه gamètes صافي يعني الامشاج الذكريه والامشاج الانثويه. تفقين صافي ديال كوا صافي وقعت لنا لا فيزيون. ها هي لا فيزيون يعني النصف تيولي هكا النويو ديال الانثى والنصف الاخر على هذا الشكل هذا. مفهوم؟ متفقين؟ ملي كتوقع لا فيزيون بيان سور كنكملوا لا فيزيون دان اكسيتيرا وكنكملوا شنو تنقولوا لا فورماسيون. لا فورماسيون d'un membrane. La formation d'un membrane de la fécondation. يعني واحد لا ممبران ديال الفيكونداسيون كيتكون لنا هنايا. داكوغ سميتو هذا ممبران دو لا fécondation. de la fécondation. تفقين سميتو ممبران دو لا fécondation et formation d'un œuf. صافي كتكون لنا البيضه. ها كتكونات البيضه d'un œuf. دونك ملي كنقول اف راه اف بالعربيه هي البيضه. داكوغ هي البيضه. راه كاين فرق ما بين المبيض هي لوفير وما بين البويضه اللي هي لوفول وما بين بيضه اللي هي لوف. لوف وقتاش كنحصلوا عليها؟ كنحصلوا عليها حتى كتوقع لا فيكونداسيون. داكوغ هي النتيجه ديال الفيكونداسيون. دونك ملي كنوصلوا لوف لي زيتاب ديال الفيكونداسيون تيكونوا انتهاو تيكونوا سالوا. داكوغ دونك اللي خصكم تعقلوا عليه مزيان صافي دير هاد الفيكونداسيون هادي على اي مستوى تتم في الجهاز التناسلي الانثوي. كتم هذه ملي كنتكلم على فيكونداسيون انترن كتم على مستوى الاوفيدكت. اوفيدكت صافي سيروا شوفوا في الجهاز التناسلي الانثوي غادي يبان لكم واحد العضو سميتو الاوفيدكت. على مستواه كتم لا فيكونداسيون اي على مستواه كتم لا فابريكاسيون ديال لوف. صافي لا فابريكاسيون ديال البيضه. هادشي علاش قلت لكم قبيله عند الفولاي حتى الفولاي راه كيديروا فيكونداسيون انترن حيت هذيك اللي كنلقاو برا هذيك راه سميتها اوف حيت ديجا هي راه اوفول فيكوندي. داكوغ يعني ما خرجتش قبل ما كدير فيكونداسيون ديجا دارت لا فيكونداسيون انترن اي بوي غير خرج لنا خرجت البيضه. دونك هنا فين كنفرقوا ما بين لوفيبار وفيفيبار. اما عند البوفان اللي هما يقدر يكونوا تنتكلم على لي ماميفير بوفان يعني الابقار ولا ملي كنتكلم على لي فولاي بجوجهم عندهم فيكونداسيون انترن. الفرق غير هذه فيفيبار وهذه اوفيبار. داكوغ ça veut dire ماشي توجور لي زانيمو اوفيبار عندهم فيكونداسيون اكسترن. داكوغ ماشي توجور. دونك اون باس ماتنون شفنا لي زيتاب ديال لا فيكونداسيون نمشيو دابا غادي نشوفوا لو ديفلوبمون. دونك تبعوا الجزء الثاني ديال هاد لا فيديو اللي غادي ندير فيه لو ديفلوبمون اي لو سيكل دو ديفلوبمون عند لي زانيمو. داكوغ دونك موعدنا الجزء الثاني والفيديو الجاي ان شاء الله.